خطوة نمشي ونطيح، سباب الطيحة ديك النية. نسعف في روحي بالك يجي نهار مليح، بالك تتبدل العقلية. مشينا بلحفة عادي نعرفو من جينا، يا كابرين مع الصوالية. لا جات في المظاهر احنا يا خاطينا، هكدا وما نبدلوش الشخصية. حبوك تطلع الفرانات، سيد نحبسهم ما عنديش، راني غير صادم خليها تخبط كيما جات، لا جات في الشهرة ما تخلعنيش. خلوي اللي في راسي راوي يتسدف بالكلمات، والباصي ولا ما يساعدنيش. ابدا تسلم امرك نوضنا هادي مرات، اجبد ما تريقي وما تحبسنيش. الموسيقى اسمع شوية حقيقة، وعلاش نغبينا غير الرجال؟ ما كاش لي راح يبقى على بالك وش راح تلقى، كل واحد يتحاسب على الافعال. في هاد الحرقة والطير الحر يعرف يشقى، يحبس وين يلقى راحة البال. نهار تتسقم الاحوال نبيض هاد الورقة، خلونا نعيشوها في الامان. في المجال الصحي وفي إطار مجابهة جائحة فيروس كورونا المستجد، تقدم مركز الدراسات في كشحاجة بطرح حل مبني للمجهول محصور بين زوج كالات شما ونص لتر من حليب العتروس، وهذا كإجابة على نقص السيولة في مراكز البريد. ما تنسوش الكمامة ديالكم. إلى اللقاء.